السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ربيعة. اليوم غادي نوجد وجبة ملكية اقتصادية بامتياز. عندك كاس جلبانة وشوية الحمص، اجي نوريك كيفاش تحضري بهم. تفصيل ديال البصارة كيشهي، منسم بالثومة وزيت العود، كيوجدوا في رمشة عين. تبعي معايا الطريقة خطوة بخطوة. انا خديت كوكوط، ضفت لها بصلة قطعتها طريفات صغار، غادي نضيف لها شوية ديال الربيع قطعته، غنضيف ليها 3 الفصوص ديال الثومه حكيتهم. من بعد غادي نضيف شويه ديال الملح، غادي نضيف شويه ديال الخرقوم عرق، غادي نضيف معلقه كبيره ديال زيت العود الاولى، وغادي نضيف الثانيه، وغادي نضيف شويه ديال الماء، وغنديرو فوق البوطه تشحر. من بعد ما تشحرات لي البصله غادي نضيف ليها الحمص. انا الحمص نقيته حيت لي القشور ديالو، تقدروا تخليوه بالقشور. من بعد غادي نضيف كاس ديال الجلبانه. من بعد غادي نضيف ليهم الماء الكافي اللي غادي يطيب ليا فيه الحمص وهاد الجلبانه. فاش طيب نتلاقى معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا، من بعد ما طاب الحمص والجلبانه انا طحنتهم في الماكينه ديال العصير، طحنتهم مزيان. من بعد ضفت ليهم معلقه ما بين جلجلان والزيت العود. جلجلان حمرته شويه وطحنته مع الزيت العود. انا غادي نخويها في التبصيل. الا ما بغيتوش الجلبانه تقدروا تكتفيو غير بالحمص بوحدو. انا نقصت كاس ديال الحمص مخلط بالجلبانه فاش طاب، غنديرو من الفوق. من بعد غادي ناخد فلفله قطعتها طريفات صغار، غادي نديرها فوق من البصاره من الفوق، كتجي زوينه. من بعد ضفت ليها من الفوق شويه ديال الربيع قطعته، وغادي نضيف ليها جلجلان اللي حمرته وطحنته مع الزيت العود، غنضيفو من الفوق. كتجي زوينه بهاد الجلجلان مع الزيت العود، صراحه كتجي بنينه بزاف وزوينه. غادي نضيف ليها شويه ديال الزيت العود من الفوق. تقدروا تضيفوا شويه ديال الكمون والحار كذلك. كنتمنى هاد البصاره المخلطه بالحمص والجلبانه تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها، حيت فعلا كتستاهل التجربه. بالصحه والراحه. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس والضغط على جيم.